في الفيديو اللي داز طفينا 40 شمعة بواحد الغاز عجيب سميتو CO2. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نصوبوا هذا الغاز ديال CO2. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نصوبوا واحد الغاز عجيب. غادي نديروا في هذه القرعه هذه وغادي نخويوه على شمعة ونطفيو هذه الشمعة به. شعلوا بعد الشمعة. دونك هاد الغاز اللي غادي نديرو غادي نصاوبوه في هاد القرعه سميتو CO2 ولا لو ديوكسيد دو كربون، ثنائي اكسيد الكربون. اسهل طريقه باش تصاوبوا هاد الغاز هذا هو واحد التجربه اللي يقدروا يكونوا بزاف منكم ديجا داروها، وهي باش كنخلطوا الخل اللي عندنا هنا في هاد الكاس مع لو بيكربونات دو صود اللي هو اللي عندنا في هذا الخنشه هذه. دونك الخل موجود متوفر كاين عند البقال، وهذا البيكربونات موجود حتى هو بكل سهوله عند الفارماسيا ورخيص الثمن ديالو. دابا ها هو الغاز ديال CO2 كيطلع من التحت وكيتصاوب كيدفع الهواء لبرا اللي كيخرج شويه من هنا، وكيعوض هذيك CO2 كيعوض هو اللي كاين في القرعه، كيتعوض بالCO2. صافي دابا يمكن لينا نشدوا هاد القرعه هذه ونخويوها على الشمعة. نعاودوها. فوالا. الوغ الا بغينا دابا مثلا اننا نجمعوا الغاز ديال CO2 في ان بول في زلافه بحال هذه، نعمروها حتى هي بالCO2 بحيث ما يكونش عندنا هاد البقايا ديال هاد التفاعل، هاد الشيء اللي بقى لنا هنا في القاع باش صوبنا CO2 هنا. كاين واحد الطريقه واعره يمكن لنا نديروها، وهي اننا غادي نشدوا هاد القرعه هذه غادي نديروا فيها هاد بيكربونات ونديروا فيها الخل، ودونك غيتشكل لنا CO2 هنا، ومن بعد غادي نشدوا CO2 اللي غادي يتصاوب لنا هنا في هاد القرعه هذه وغادي نخويوه من هاد القرعه بحال شفنا في الحلقه اللي دازت. الغازات يمكن لنا نخويهم بحال السوائل، غير هو باش نحافظوا على CO2 كامل مزيان شنو غنديروا واحد الطريقه واعره، وهي اننا غادي نصاوبوا واحد تويو الا بغينا غادي ندوزوه من لهنا حتى لهنا. دونك غنديروا نشدوا جوج ديال لي باي، هادو جوج ديال لي باي غادي نقطعوا هاد واحد لاباي بالمقص هنا، ومن بعد غادي نلصقوا هاد لي دو باي مع بعضياتهم، وغادي نديروا واحد التقيبه في هاد القرعه هذه، نخشيو لاباي هنا ولاباي الاخرى نحطوها هنا، وديك الساعه شنو غادي يطرا باش غادي نديروا هنا بيكربونات وغنديروا الخل هنا. هذاك الغاز ديال CO2 غادي يطلع من هنا، غيطلع ويدوز من الجهه الاخرى ويهبط ويبدا يتعمر لينا بشويه يبدا يتعمر لينا هنا في هذا لو هذا الغاز ديال CO2. دونك غنحتاجوا شنو نحتاجوا جوج ديال لي باي، قرعه لو بول ديالنا، وغادي نشدوا هذه القرعه هذه نديروا فيها واحد التقيبه هنا. دونك انا غادي ندير تقيبه هنا غير بهذا موس ديال البطاطا. واحد الحاجه يمكن لكم ديروها الى تقبه خرجت كبيره بزاف، انا خرجت لي تقبه هنا كبيره كتدخل فيها لاباي، ولكن كيبقى واحد شويه ديال الخوه هنا. شنو يمكن لكم ديروا وهو انكم غادي تشمعوا هاد التقبه هذه بالشمع. دونك كتشدوا الشمعه، هاد الشمعانيت اللي كنا خدامين بها قبيله، وتقدروا هاد الشمعه هي براسها دوبوها فوق هذيك التقيبه وتعمروا هذيك التقيبه بالشمع. فوالا دابا الا لاحظتوا هاد التقبه كدوز منها لاباي، و ما كاينش بزاف ديال لي فويت، ضروري غادي يكون شويه ديال لي فويت، ولكن الاغلبيه ديال الغاز ديال CO2 اللي غادي يطلع من القرعه غادي يدوز من هاد لاباي هادي ويخرج من الجهه الاخرى، ما غادي يهرب ليناش من هاد الفتيحات اللي بقاو لينا هنا في الغطاء. دونك علاش كنديروا هادشي؟ باش هذيك CO2 اللي غادي تصاوب لينا في هاد القرعه هادي يخرج الماكسيموم ديالو، اكثر قدر ممكن منه انه يخرج لينا من هاد لاباي ويدوز لاباي الاخرى ويهبط ويعمر لينا لو بول بالCO2. دونك داكشي علاش كنحاولوا نغطيو هاد التقيبه هادي باش ما يخرج ليناش بزاف ديال CO2 منها، ما نضيعوش CO2. دونك شنو غنديروا هي اننا غادي نديروا الخليط ديالنا هنايا، غادي نديروا البيكربونات دو صود والخل هنا، وغادي نسدوا بسرعه، وديك الساعه غادي يبدا يتعمر لينا CO2 في هذا لو بول. ملي غادي يبدا يتعمر لنا CO2 في هذا لو بول
شنو الحاجه اللي غادي نديرو باش نعرفوا ان السي او 2 فعلا تعمر لينا في هذا لو بول؟ اول حاجه هي انه غادي نشعلوا شماعه وغادي نهبطوها لتحت ونشوفوا واش غادي تطفى ولا لا. اذا ما طفاتش دونك دابا الا درنا دابا راه كاين الهواء في هذا لو بول هذا، الا درنا شماعه هنا ما كتطفاش ما كيطرا والو ياك. بينما الا كان عندنا السي او 2 هنايا نورمالمون باش غادي يعمر لينا السي او 2 لتحت خصنا ملي نديروا الشمعه ونهبطوها خاصها تطفى، لان الشمعه ما تقدرش تبقى شاعله في السي او 2. كاين واحد القضيه واحده اخرى واعره يمكن لينا نديروها هنا، هي انه عندنا هنا واحد الليكيد ديال لي بول كنصاوبوا به لي بول بحال هكذا. بحال هكذا. دونك واحد الحاجه اللي يمكن لنا نديروها هي انه هاد لي بول دابا واحد كاين الهواء في هاد لو بول هذا، الا درنا دي بول شنو غيطرا لهم؟ بيان سور بيسكو لي بول فيهم واحد شويه ديال الماء غادي يهبطوا لتحت، غادي يهبطوا حتى للقاع ديال لو بول. كيهبطوا لتحت كيتوشيو لو بول، كيهبطوا لتحت كيتوشيو القاع ديال لو بول. بينما الا كان عندنا السي او 2 هنا غنلاحظوا الا كان عندنا شويه ديال الزهر، هاد القضيه ما كتصدقش بزاف، حيت لي بول هانتوما شفتو كيمشيو ديما لهنا. الا كان عندنا شويه ديال الزهر هاد لي بول غادي يهبطوا غادي يطفوا لا بول، غتشوفوا لا بول كتطفو كتفلوطي فوق السي او 2. يلا نشوفوا، وإلا كان عندنا شي زهر غادي يصدق لنا هاد القضيه. يلا مستعدين؟ اوكي واش شتي الا درنا دابا هنا الشمعه كتطفى. غنجربوا حظنا دابا مع لي بول. هانتوما دابا شوفوا لا بول كتطفو كتطلع فوق السي او 2. فوالا ها هي اون بول كي فلوت سور دو سي او 2. غيكيدوز شويه ديال الوقت هذاك السي او 2 اللي كان لتحت كيبدا يخرج بشويه كيتخلط مع الهواء وكيتبعثر في الهواء. دونك دابا داز واحد شويه ديال الوقت، الا عاودنا درنا الشمعه هنا صافي ما بقاش سي او 2 حيتاش خرج وتخلط مع الهواء اللي كاين في هاد الغرفه. غادي نشوفوا في حلقات جايه علاش لي بول فلوت سور لا سيرفاس دو سي او 2 باش غنتعلموا على واحد الحاجه اللي سميتها الكثافه ولا لا دونسيتي. دونك هذا هو. الا بغيتوا تعرفوا الطريقه كيفاش صوبت هاد الليكيد ديال لي بول غير بمواد اللي كاينين في الدار، خليوا لي في التعليقات السؤال وغادي نحاول ندير فيديو على هاد القضيه هذه. اذا عاودتوا هاد التجارب في الدار ولا في القسم صيفطوا لي تصاور ولا فيديوهات ديالكم، وسلام.